ماما، اليوم عندنا مسرحية بسيطة عن الأمانة، تمام قلبي؟ هنا زميلتكم نور وود راح نسولف عن الأمانة وشنو هي الأمانة، تمام قلبي؟ زين ود، ماما هذا الكتاب مالتي بقي يمك، باكر ان شاء الله اجي اخذه من يمك، امانه لا تنطي الواحد. تفضلي. هسه شنو حتسوي نور؟ شو اسمه؟ okay، انطيني الكتاب. يعني ما تقدر تعطيه اياه؟ ما تقدرين؟ يصير نخون الامانة؟ يصير نخون الامانة؟ لا. احسنتي. هاي المسرحية ماما البسيطة طلاب ويا زميلتكم نور وود، مسرحية بسيطة عن الامانة، وشفنا انه الكتاب مالتي انطيت اياه الود، قلت لها باكر اني اجي اخذه من يمك. نور قالت الود انطيني هذا الكتاب، قلت لها اني ما اقدر، اعذريني اني اسفه، هذا الكتاب ساره انطتني اياه، قالت لي اني باكر الصبح اجي اخذه من يمك ان شاء الله. فود ما خانت الامانة، خانتها لو ما خانتها؟ ما خانت الامانة. احسنتي، لان نبينا محمد صلى الله عليه واله وسلم ماما نهانا عن الخيانة الامانة، تمام؟ ووصانا بالامانة، الله سبحانه وتعالى هماتين وصانا بالامانة، ما يصير اني اخون الامانة. هذه ماما موضوع قصير عن الامانة، اللي ما مفتهمين الامانة شنو معنى الامانة؟ هذه هي الامانة، تمام قلبي؟